a beaucoup, je pense, بزاف. اليوم كنا باغيين مع الستاف نبدلوا الفرقه نشوفوا جوا اخرين في التيران. يمكن ما عاونتوش باسكو ملي كتبدل بزاف على هادشي ما كيعجبنيش تبدل بزاف بجوج ماتشات باسكو لي زوتوماتيزم بيناتهم ماشي ساهلين. مي واخا هيدا سي با اون اكسكوز. لا بروميير مي طون كان عندنا لا بوسيسيون بيان سور، بحال لعبنا بواحد ريت يمكن كان ترو لون باش نحلوا المشاكل. Pas beaucoup de présence sur la surface. Les milieux de terrain qu'on a كيعودوا بزاف, les ailiers باغين الكره بزاف في رجلهم. Donc on n'a pas trouvé la faille. Après كنا عارفين في deuxième mi-temps عندنا du talent sur le banc باش ولا كان يطرانا هاد المشاكل نقدروا نحلوا, وهادشي اللي طرا. ملي شفنا ما بقيناش نجبروا les solutions مع les jeunes, دخلنا les joueurs d'expérience وملي كتشوف les 30 dernières minutes match اخر on a été dommage, on a eu des situations باش نحلوا le score plus tôt et peut-être qu'on aurait gagné avec plus de buts. هاك جات الدقيقه الاخريه مره مزيان باش نتعلموا مزيان ملي عندك هاد l'état d'esprit